قلب جبال الألب تكمل كاميرتنا من رونكس للعطلات رحلتها. نوصل لأنسبروك، المدينة اللي تجمع بين سحر الطبيعة ونبض التاريخ. هني تشوف الجبال تحتضن البيوت الملونة، والهدوء يروي قصص كل زاوية في المكان. أنسبروك مش بس وجهة، هي لحظة تعيشها العدسة وتحفظها الذاكرة. رونكس للعطلات، نروي تفاصيل العالم بعدسة السفر الحقيقي.